الحمل يلي على كتافي كبير، ضميري عم يعذبني، ما عاد فيني اتحمل يا عبد الله. مصطفى، بإذن الله رح يصير كل شيء مثل ما بدك وأحسن، بس اصبر شوي. لا لا، أنا كنت عم أغلط يا عبد الله. لارا كانت عم تركض لعندي، بس أنا كنت واقف وما عم بتحرك. خليتها تبكي وأنا ضحكت. كيف بدي فهمك إياها عبد الله؟ أنا ما عملت شي من شانها. أنت مثل أخي يا مصطفى، وأعز من أخ كمان. دمرت حياتي وحياتها لهالبنت. ما في حدا بالدنيا بيقدر إنه يوقف بوش مصايب أكبر منه، صدقني. أنت عملت اللي لازم ينعمل. Çalın davulları, çaydan aşağıya. Aman, aman, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman, aman. Aman ölüm, zalim ölüm. 3 gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Aman ecel, canım ecel. 3 gün ara. Ver.